خلينا نبتدي من حتة احنا الاتنين متفقين عليها، لا، حتة اعتقد ان كل الناس متفق عليها او لازم تتفق عليها، الا وهي ان هذا الكون ده فعلا مضبوط ضبط دقيق جدا، ضبط محكم. وبصراحة اللي ما يشوفوش كده يبقى أعمى. كمية ثوابت متعددة لو اتحركت أي واحدة فيها مجرد هفوة لصارت الحياة والكون الذي نعرفه أمرا مستحيلا ولم يكن ليوجد. نرجع نسأل السؤال تاني. طب ما هو الدنيا شكلها حلو اهو، والدنيا شكلها كويس، يعني يبقى في ديزاينر، يعني في مسبب أول. ليه بقى في ملحدين؟ ايه المشكلة في الكلام؟ قلنا ان الكلام علميا صح، مفيش اي مشكلة خالص. هرجع اقول تاني الحقيقة ان في مشاكل كتير، وصدق او لا تصدق، على قد ما هذا الدليل يبدو متماسك وقوي جدا جدا، الى انه بيطرح اسئلة اكتر بكتير من انه بيجاوب او بيعطي اجابات. تخيل انك واقف امام ميكسر هائل في العديد من دوائر الضبط، وان كل واحد من دوائر الضبط دي كان لازم يبقى محطوط بالظبط على مقدار محدد جدا، وإلا فلن يوجد كون ولن توجد حياة. لازم كل دايرة ضبط من دول تبقى متظبطة تماما على العلامة المقابلة لها، وإلا فلا خليقة ولا وجود. والجزء اللي حضرتك فاهمه غلط هنا بقى مش دوائر الضبط نفسها، إنما العلامات المقابلة دي اللي انت مفترض وجودها في عقلية الخالق، وهي الحقيقة مش موجودة إلا في دماغك انت بس. ليه مش موجودة غير في دماغك انت بس؟ لأن أي ترتيب عشوائي آخر لدوائر الضبط هذه ممكن جدا ينتج عنه كون مختلف وحياة مختلفة عن اللي انت شايفه حواليك. هي لازم الحياة يعني تبقى كربونية نيتروجينية؟ جايز حياة تانية يا أخي مبنية على عنصر تاني في النجوم ما هوش موجود دلوقتي، كان هيتكون عنصر تاني مثلا في النجوم والعنصر ده مش موجود دلوقتي لسه. فكرتك إن الكون تم تصميمه تصميم ذكي ومش بشكل عشوائي عشان الحياة كانت المفروض تنتج ما هو عليه الآن من أشكال للحياة، ده كلام عاري تماما من الصحة. أنت بتنظر للموضوع بالعكس. ما تسميه أنت الحياة ظهرت متوافقة مع الشروط والظروف والثوابت، مش الثوابت هي اللي اتظبطت عشان الحياة تظهر. انت داخل بقناعة مسبقة ان سعادتك محور الكون، ولذلك الكون كله متوافق علشان سعادتك تنبسط، في حين ان هي مجرد نتيجة غير مباشرة. بمجرد ما نفترض كون فيه اكسجين بدل من الكون اللي احنا فيه دوت، اصبح هناك كون افضل ولا لا؟ كصورة في العقل اصبح هناك لدينا شيء افضل واكثر دقة ولا لا؟ صحيح. وقابل للحياة. بمجرد ما نفترض كوكب نعيش عليه فيه مياه حلوة اكثر من المالحة، اصبح افضل ولا لا؟ في القياس العقلي نعم، او في يعني في الواقع. اذا الادعاء بان هذا الكون اللي احنا فيه وهذا الكوكب هو منضبط ضبط دقيق ده غير صحيح. هقول لك حاجة كمان يمكن تكون اول مرة تسمعها، صدق او لا تصدق، التطور عموما وتطور الدماغ البشري خصوصا بالطريقة دي هو دليل على عدم الكمال وليس العكس. لو الظروف المهببة المظبوطة بعناية فائقة دي ما كانتش بالمظبوطة قوي كده بعناية فائقة بالمنظر ده، ما كناش اتطورنا اصلا عشان نعرف نتأقلم ونعيش. لولا الظروف والثوابت دي ما كانتش مظبوطه بهذه العنايه الفائقه ما كانش بقى فيه تطور اصلا. هو احنا اتطورنا ليه؟ مش احنا اتطورنا عشان النيله الظروف ديت ما كانتش اصلا سامحه بالبقاء، والناس كلها كانت بتتنيل تموت، وكل الحيوانات والبتاع. وظيفه التطور هي يعني ايجاد والحفاظ على الانواع الاكثر تاقلما مع الظروف العظيمه المظبوطه بعنايه دي. التطور لوحده يثبت عدم وجود أي ضبط دقيق. حينما تنظر للواقع والكون من حولك وترى ملايين الحيوانات المنوية تهدر في عملية عشوائية لإنتاج حياة واحدة، فماذا يقول لك هذا؟ حينما ترى أنه حتى قبل وجود الإنسان وجدت آلاف من فصائل الحيوانات التي وجدت وانقرضت لعدم صلاحيتها وقدرة تكيفها مع الطبيعة، فهل هذا تصميم دقيق أم عشوائية في الإنتاج؟ الديزاين نفسه، شوف أنا مرة قلت وحأرجع أعيدها، إذا كان في إله هو فعلا صمم هذا الديزاين، الحياة على الكرة الأرضية كما نعرفها عبر 3.5 مليار سنة الماضية، يعني there is no way that he is worthy of respect honestly. there is absolutely no way إنه يعني لا يوجد أبدا إمكانية إنك تحترم هذا الإله، لأنه كمية الألم اللي كان ممكن تفاديها وكان بإمكانك تعمل هذا العالم كله مثل ما تفضلت، يعني مالك مثل ما قلت يعني بإمكانك تعمل تاخذ طاقة من مختلف الأساليب بس بدون ما يكون في هذا الألم. وكل الكائنات الحية
خلينا نقول حتى الحشرات على فكره اللي هي عايشه كلياتها على، يعني الناس كمان ما بتعرف مثلا انزل على الغابه وشوف قد ايه في حشرات تهجم عليك واشياء، الموضوع بيكون اصعب مما الشخص اللي متعود عليه. فهي الحيوانات اللي عم تاكل بعضها وعم تهرب وحيوانات ثانيه تاكلها وعم تعاني من هي الامراض كلياتها غير مبرر، غير مبرر، ما في له ولا مبرر. حينما ترى العديد والعديد من الكوارث الطبيعية التي حدثت وتحدث على مدار تاريخ الأرض وبعضها مهلكا للملايين من الفصائل، فهل هي تصميم محكم الغرض أم أنها عشوائية الطبيعة؟ هل أتاك حديث الديناصورات؟ عندك فكرة الديناصورات مع ما يقرب من 80% من الأحياء مثلا في زمانها تم القضاء عليها إزاي في هذه الأرض المعدة بعناية للحياة؟ 2 تريليون طن على الأقل من النيازك ضربت الأرض بسرعات وصلت ل70,000 كيلومتر في الساعة، تحولت بسبب الاحتكاك بالغلاف الجوي إلى كرات من نار، وجاية بدقة متناهية بزاوية 30 درجة عشان الدمار يبقى أوسع ما يمكن. الإمباكت بتاع كل نيزك فيهم ضرب الأرض بقوة أكبر من القنبلة الذرية بمليار مرة. في أجزاء من الثانية تحولت مياه خليج المكسيك لغاز وبلازما. صخور الساحل كلها تحولت لحمم، درجة حرارة الهواء وصلت ل 300 درجة. أمطر الله عليهم حجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. هذه هي الأرض المعدة بعناية للحياة. حينما ترى نجوما تنفجر فانية وأجراما سماوية متصادمة منذ بدء الكون وإلى الآن، فهل ترى تصميما دقيقا بدون أخطاء وبدون عشوائية؟ من يدعي الضبط الدقيق يجب أن يجيب على الأسئلة، يجب هذا وإلا لا يدعي الضبط الدقيق، لا يقدم هذا الادعاء. لا يصح أن يقدم ادعاء فعند السؤال يقول لا أعلم أو يقول أنا أجهل. هذا غير منضبط يا دكتور. إما أنه لا يدعي الضبط الدقيق من البداية، إما أنه يجيب عن كل الأسئلة بالمناسبة، في حين أن أنا بسأل سؤال واحد لكن هو مجبر يجيب عن كل الأسئلة. يعني على سبيل المثال مجبر أنه هو يجيب لماذا نسبة المياه المالحة أكبر من نسبة المياه الحلوة على كوكب الأرض، مجبر يجيب على هذا السؤال، لا بد أن يجيب على هذا السؤال إن هو ادعى الضبط الدقيق. وبعدين تعال خد هنا، هو إلهك أصلا محتاج إن هو يضبط أي حاجة بدقة أصلا عشان تظهر الحياة؟ ما أنت اوعى تقول الله يخليك إن الحياة هي مجرد العناصر والمواد بتاعتنا اللي في جسمنا، مش بزعلش منك، أنت ناسي أهم حاجة اللي بتخلي الحياة هي حياة يا عم المؤمن؟ ناسي الروح ولا إيه؟ يعني الروح دي اللي هي أعقد وأفشخ حاجة في هذا الموضوع بتتنفخ نفخ أو يتقال لها كن فتكون. إنما بقية الحاجات التفاهات بقى اللي هي المواد بقى والحاجات التافهة دي محتاجة 10 مليار سنة. 10 مليار سنة. ألا ترى ذلك إن هو يعني إهانة لإلهك؟ يعني إلهك علشان إحنا نستدل على وجوده قعد 14 مليار سنة أو 13 وشوية مليار سنة يظبط في المواد اللي هي في النهاية ما ينفعش تدلنا على وجوده هو، لأن هو ما هوش مادة. والحاجة المهمة اللي ممكن تدل على وجوده اللي هي الروح، ما نعرفش عنها أي حاجة خالص. يا أخي كنت خليه يظبط الروح في 10 مليار سنة والمادة في جزء من الثانية، على الأقل كنا هنفهم الروح كويس اللي هي جزء منه، وإن هو كمان روح فهنعرفه ساعتها. تبقى حجة الضبط الدقيق irrelevant أو لا طائل بها ولا علاقة لها بكون هذا الكون له مصمم وخالق ذكي أم نتاج للعشوائية المحضة، وفي كلا الحالتين لا يمكن أن يستدل بها كحجة على وجود الخالق أو عدم وجوده.